المنبار بقى طبعا احنا بنحكي عليه حكايه. المنبار ده بقى في نظافته طبعا دلوقتي بقت حاجه سهله، ان احنا بنجيبه من عند الجزار بتنضف، بيجي ابيض زي ما هو كده حلو قوي كده تمام. اللي بيجي مش متنضف بقى بتعملي ايه؟ يعني ساعات بيجي مش متنضف او انت مثلا ذبحه، فلازم نتعلم ازاي ننضف المنبار. هو الراجل الجزار بيروح منضفه لك نازل اللي فيه وخلاص، لا انت لازم بتعملي ايه؟ بتروحي جايبه المنبار ده كده وحاولي تقصقصيه، حتى لما تيجي تنضفيه مش على بعضه. حاولي تقصقصي كله كده. لا مش ضاني، ده مش ضاني، ده مش منبار، لا منبار الضاني صعب. لا منبار الضاني هيبقى صعب عليكم قوي، يبقى رفيع جدا. يعني الاغلبيه بيبقى للحمه بس، مش بيبقى رز بقى. بتحشي رز فيه تبقى حتت صغنونه كده مش كبيره. ماشي. انا بحاول حتى قشنا اخليه قد بعضه كله بالشكل ده كده، بقصقصه وبعدين باخد بقى قطعه قطعه كده، اسهل لك طبعا كتير جدا. بتروح بقى جايبه المنبار ده كده وقلباه كده كده ماشي، وتروح حاطه حنفيه الميه هنا كده الاول، وانا جايباه كده بغسله الاول بميه عادي وشويه ملح وشويه دقيق، وبعد كده بعد ما قصقصته بروح ايه حاططه تحت الحنفيه كده وقلباه كده، فبينزل الميه بتنزل هنا تروح قلبه لي بسرعه الايه المنباره بالشكل ده، تتقلب على الناحيه التانيه بالشكل ده. اجيب بقى سكينه او اجيب اي حاجه ان انا اكحت بيها الحاجات اللي هنا دي، بحطها كده على البلانشه او على الحوض او على اي حاجه وابدا ان انا ايه اكحت بيها. كنت شايفه فيديو قبل كده كانوا عاملين زي ازازه وخرمينها ازازه ميه عاديه اللي هي المغاطه دي، وبعدين مسيحين حته مدورينها كده ويروحوا مدخلين منها المنبار وشادينه، فتروح بقى ايه الدوريه الصغننه دي مر فيها المنبار وايه كانها بتتكحد بالظبط. برضو فكره هايله جدا بس ما جربتهاش صراحه، بس ممكن اجربها ان شاء الله. بس انا بشتري دايما على طول المنبار بتنضف كده، يعني ما بحبش انضفه بصراحه، بياخد وقت كبير قوي. فانت طبعا انت لو تبحه مضطريه ان انت تنضفيه، فاعملي كده بقى زي ما قلت لك كده، تروحي عامله كده وحطيت الحنفيه وقلباه. هتجربي السكينه الاول اللي تكحتي تحطيها كده وتكحتي حته حته، او تجربي موضوع الازازه اللي قلت لك عليه ده، هي ازازه عادي بتاعت ميه وهي زي هي بغطاها، وجايبين بقى ايه مخرمين الغطا الازرق ده بسكينه كده عاملين فيه دايره بحرف السكينه، وبعد كده يحطوا فيه المنباره ويروحوا شادينها، فتروح ايه الحلقه الصغنونه مكحتها لك المنبار. ماشي. هو لو كان في هنا عجبتني اول فكره بس ما جربتهاش، بس هجربها ان شاء الله.